السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في العروض الخاصة ببيم اليوم الجمعة 18 أكتوبر 2024. كاين هاد الشحن الكهربائي وساعة متعددة الوظائف، ثمن ديالهم 250 درهم. وكاين هاد مكبر الصوت، الثمن ديالو 180 درهم. وكاين كذلك هاد الفانوس، الثمن ديالو 100 درهم. وكاين هاد الشمع معطر، الثمن ديالو 30 درهم. الارتفاع ديالو 8.9 والقطر ديالو 8.3، هذا في الارتفاع 5.9 والثمن ديالو 25 درهم، يعني صغير على الاولى. كاين كذلك هاد حقيبة الظهر، الثمن ديالها 80 درهم، كاينة في 3 ديال الالوان. وكاين حقيبة السفر، الثمن ديالها 100 درهم وحتى هي في 3 ديال الالوان. كاين هاد الحقيبة ديال السفر، الثمن ديالها 35 درهم. كاين هاد قنينة حافظة للسوائل، الثمن ديالها 40 درهم، كتهز لينا نصف لتر. وكاين كذلك هاد النباتات اصطناعية، الثمن ديالها 100 درهم، كنستعملوها في البالكو. وكاين كذلك هاد سرير لشخصين، الثمن ديالو 1300 درهم. وسادتين بجوج، الثمن ديالهم 50 درهم. كاين هاد الوسادة، الثمن ديالها 70 درهم، مربعة الشكل 40 سنتيم في الضلع ديالها. وكاين هاد الوسادة هادي طويلة، الثمن ديالها 60 درهم، كاينة في جوج ديال الألوان. وكاينة هاد الوسادة حتى هي صغيرة، الثمن ديالها 60 درهم، مربعة الشكل، كاينة في جوج ديال الألوان. كاين كذلك هاد الغطاء هذا، الثمن ديالو 70 درهم في 3 الألوان. وكاين هاد المقعد قابل للطي، الثمن ديالو 160 درهم. كاين هاد المجموعة ديال جوج طاولات، الثمن ديالهم 350 درهم. هاد اللوحة للتزيين، الثمن ديالها 130 درهم. شكرا على المشاهدة.